تناول القهوة ولكن بهذه الطريقة الصحيحة، واحذر أن ترتكب هذا الخطأ الذي يرتكبه الملايين من الأشخاص عند تناول القهوة. معلومات صادمة عن القهوة لم يخبركم بها أحد من قبل، ولكن قبل أن نبدأ سنطرح عليك عزيزي المشاهد بعض الأسئلة الهامة والتي ستتطلب منك الإجابة الفورية وبدون تردد. هل أنت مصاب بمرض السكري؟ هل تعاني من ارتفاع ضغط الدم؟ ماذا عن أمراض القلب والشرايين؟ وهل تعاني من التهابات الكبد؟ أو تعاني من الكسل والخمول أو مشكلة النسيان بشكل متكرر؟ هل تعاني من التهاب البروستاتا أو مشكلة الضعف لدى الرجال والنساء؟ هل تعاني من مشاكل في الجهاز الهضمي كالألم في المعدة أو قرحة القولون؟ أو تعاني من مشاكل في البشرة كحب الشباب أو مشكلة تساقط الشعر؟ هل تعاني من السمنة المفرطة أو الوزن الزائد؟ فشاهد معنا هذا الفيديو حتى النهاية لتتعرف على طرق علاج كل هذه الأمراض فقط بتناولك لفنجان من القهوة يوميا. ولكن قبل أن نبدأ وفضلا وليس أمرا صلي على النبي ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القهوة ولو لمرة واحدة اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. طالما أنك وصلت إلى هنا فأنت من عشاق القهوة، ولكن عزيزي المشاهد، هل سبق وتساءلت يوما عن متى يجب أن نشرب القهوة؟ هل تشرب القهوة صباحا أم مساء؟ ولماذا أشعر بالقلق بعد تناول القهوة؟ وهل هي فعلا منبه ونستفيد منها؟ أم هي خطيرة وضارة على الصحة؟ وهل ترفع الضغط أم لا ترفع؟ وهل تسبب خفقان للقلب أم لا؟ وهل ترفع السكر أم لا؟ وهل هي مخفضة للوزن أم أنها تتسبب في زيادة الوزن؟ عشرات بل مئات من الأسئلة تنبثق من هذا الفنجان، فنجان القهوة. ولكن لا داعي لكل هذا القلق. سنخبرك اليوم من قناة الوصفات الزوجية عن ماذا سيحدث في جسمك عندما تتناول القهوة. أولا، ماذا يحتوي فنجان القهوة؟ يحتوي فنجان من القهوة على العديد من العناصر الغذائية المفيدة للجسم، والتي من أبرزها مادة تسمى الريبوفلافين، وهي المادة الرئيسية التي نعتمد عليها في التفاعلات، ويتواجد فيها المغنيسيوم والمنغنيز والبوتاسيوم والكافيين. السؤال الأول، متى يجب أن نشرب القهوة؟ ينصح استشاري التغذية العلاجية بتناول القهوة بعد ساعة كاملة من الاستيقاظ، فمثلا إذا استيقظت الساعة 7 فيكون فنجان القهوة الساعة 8. ولكن لماذا هذه الساعة؟ لها سببان. يوجد سبب علمي وسبب آخر من وحي القرآن. السبب العلمي، أشار الأطباء أن الجهاز العصبي فور الاستيقاظ يكون في صورة شبه متوقفة، ويجب عليك عدم تعريض جهازك العصبي لأي صدمة مباشرة إلى حين أن يعيد حيويته. لذلك يجب عليك الانتظار إلى حين إفراز جسمك لمادة الليدوسين، وهي شبيهة جدا بمركب الكافيين، وهي المسؤولة عن النشاط والحيوية، ومسؤولة أيضا عن التعب والإرهاق في آخر اليوم. وعند أخذ فنجان القهوة بعد ساعة من الزمن من وقت الاستيقاظ فأنت تعمل على إكمال عمل الليدوسين، وبالتالي تعزيز التحفيز ومنح الجسم الحيوية والطاقة الذهنية والإدراك والذاكرة، وهذا ما نرغب به دوما حين نشرب ونختار فنجان القهوة صباحا. السبب الثاني من وحي القرآن، فإن هذه الساعة هي فرصة لكي نتناول وجبة الإفطار أو نتناول أي شيء حتى لو كان تمرا، والتمر تمضغ، أي شيء يمضغ استنادا إلى قوله تعالى وكلوا واشربوا، فإن الأكل سبق الشراب، وبالتالي نحرص دوما أن يكون هناك شيء يمضغ قبل الشيء الذي يشرب. السؤال الثاني، ما الذي يفعله شرب فنجان القهوة في جسمك؟ ويجب أن تعرفه الآن وبشكل عاجل. أوضح استشاري التغذية أن القهوة تعتبر من أقوى مدرات البول، وبالتالي تعمل على إحداث حالة من الجفاف داخل جسمك، وهنا يأتي دور كوب الماء، وهو أمر ضروري لتعويض الماء المفقود، إذ يحبذ دائما بعد الانتهاء من شرب فنجان القهوة أن تشرب كأسا من الماء حتى لا تعاني من الجفاف. السؤال الثالث، ما هي فوائد القهوة؟ أثبتت الدراسات الطبية الحديثة أن شرب فنجان قهوة يوميا يعمل على تحسين مستويات السكري وخفض فرص الإصابة بهذا المرض لدى الأشخاص الأصحاء، وكما يقلل من خطر الإصابة بالتهاب أو تضخم البروستاتا خصوصا لدى الرجال الذين هم فوق عمر 50، ويساعد تناولك لفنجان من القهوة الخضراء على فقدان الوزن، ويقلل من خطر الإصابة بمرض باركنسون والشيخوخة المبكرة. وكما أن شرب فنجان من القهوة يوميا يحارب الاكتئاب ويقوي
يقوي عضلة القلب ويحسن من تدفق الدم إلى الخلايا ويقوي الذاكرة ويقلل من خطر الإصابة بتليف الكبد ويقلل من الشعور بالإرهاق ويؤمن شرب القهوة لك نشاطا يقدر بما يقرب إلى 11 أو 12% زيادة عن مقدار طاقة الجسم الطبيعية. وتحتوي القهوة على مادة الريبوفلافين بجانب العديد من المواد المضادة للأكسدة، وهذا يمنح صحة للكبد بالتحديد، بل ويساعد على تنقية الكبد من الدهون والسموم ويساعد الكبد على طرد السموم من الجسم. وبالتالي فإن فنجان القهوة باعتدال مرحب به، إنه رائع ومن أقوى مضادات الأكسدة. ليس هذا فقط، عندما نتناول فنجان القهوة فهذا يعمل على رفع حساسية الأنسولين، بمعنى أنه يجعل الأنسولين يعمل بدقة متناهية، وهو مطلوب جدا، حيث أن أكبر مشكلة يعاني منها الإنسان وهي السبب وراء مرض السكري والسمنة والبطن المترهل، وكل هذه الأمراض هي مقاومة الأنسولين، إذ نستطيع القول أن فنجان القهوة هذا يمنع مقاومة الأنسولين، وبالتالي يؤمن تحسس أكثر وحساسية أكثر لهذا الهرمون ليعمل بدقة. ثمة من يقول أنه يريد أن يحصل على هذه الفوائد من خلال فنجان القهوة ولكنه يبتعد عنه، إذ يشعر بأن فنجان القهوة يسبب له الكثير من القلق والتوتر، وينصح استشاري التغذية العلاجية كل من يعاني من القلق والتوتر بعدم تناول فنجان القهوة وأن يتناوله في منتصف اليوم. ولكن لا يجوز تناول فنجان القهوة في المساء، فشرب فنجان القهوة في الفترة المسائية والذي يعمل على إحداث حالة القلق والتوتر، لكن في حال شرب فنجان القهوة في منتصف الليل سيكون هناك على الأقل 4 أو 5 ساعات، وهي كافية جدا لإخراج هذه المادة من الجسم، وبالتالي لن تؤثر على النوم، وسوف ينام الشخص نومه الطبيعي بدون مشاكل. الجانب الهام والجميل جدا والبشرى السارة لمرضى الرعاش، ينصح باستهلاك القهوة وشربها كمبدأ علاجي، لأن فيها مغنيسيوم وفيها المنغنيز وتعمل على علاج هذا المرض. ولكن قبل الختام، كم فنجان من القهوة نشرب باليوم؟ ويجدر بنا التنويه أننا نتحدث هنا عن فنجان صغير من القهوة وليس كأسا كبيرا. إذا شربنا فنجانا واحدا باليوم فهذا أمر ممتاز، وليكن صباحا بعد الاستيقاظ من النوم بساعة. ماذا لو شربنا فنجانين؟ جيد، نشرب فنجان صباحا ونشرب فنجان في منتصف اليوم. ماذا لو شربنا 3 فناجين؟ مقبول، ولكن إياك أن يزيد على 4 فناجين، فهنا ستواجه مشكلة ويبدأ بالتأكيد التوتر، وخاصة لمن لم يشرب المياه مع كل فنجان من القهوة، ويصبح مستوى الجفاف أكثر. كيف نحضر القهوة في المنزل؟ المقادير: ملعقة كبيرة من القهوة المطحونة، 3 حبات من القرنفل، عود قرفة، القليل من الزعفران، كأس من الماء. طريقة التحضير: نضع الماء في الوعاء المخصص للقهوة ونضعه على النار ونتركه حتى الغليان. نضيف القهوة مع حبات القرنفل مع عود القرفة والزعفران ونتركه حتى المزيج على النار يتجانس لمدة 2 دقيقتين، ومن ثم ترفع المزيج من على النار وتصبه في فنجان صغير، ويفضل إضافة ملعقة من عسل النحل للتحلية. ماذا سيحدث في جسمك إذا تناولت القهوة؟ تحتوي القهوة على مضادات الأكسدة التي تساعد على الوقاية من الإصابة بالأمراض، وخاصة الأمراض السرطانية. القهوة لها القدرة على زيادة التركيز والانتباه، حيث إنها تساهم في تنشيط الجهاز العصبي بشكل كبير وتنظيم معدل السكر بالدم والمساعدة في زيادة حساسية الجسم للأنسولين، مما يفيد في مرضى السكري من النوع الثاني. وتساعد القهوة على الوقاية من الإصابة بمرض الزهايمر، التقليل من ألم العضلات الناتج عن ممارسة التمرينات الرياضية، مع الحرص على عدم تناولها بكميات كبيرة. تناول القهوة يساعد على الوقاية من الإصابة بالنوبات القلبية، حيث إنها تعمل على التخلص من الدهون التي توجد على الشرايين. القهوة تساعد على التقليل من نسبة التعرض للقلق والتوتر وتخفيف أعراض الاكتئاب، وتساعد على تحسين الحالة المزاجية، وتساعد القهوة على تقوية الجهاز المناعي. تسهم القهوة في علاج الصداع وتقلل من أعراض الصداع النصفي، وتحافظ على صحة اللثة والأسنان وتقي من التسوس. تساعد القهوة على تجديد خلايا البشرة والحفاظ عليها، كما أنها تقلل من علامات الشيخوخة والتجاعيد. ما الذي يمنعك من تناول القهوة الآن؟ ننصحك بعد مشاهدة هذا الفيديو أن تقوم بتحضير فنجان من القهوة والاستمتاع بفوائده. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.